محمد حيتوم، عضو اللجنة الإدارية للاتحاد المغربي للشغل، عضو اللجنة التقنية لإصلاح أنظمة التقاعد. أخوات المناضلات، إخوة المناضلين، ممثلي القطاعات النقابية التابعة للاتحاد المغربي للشغل على صعيد الجهة، باسمكم جميعا نرحب الأخ حيتوم. قبل ما نعطيو الكلمة للأخ حيتوم، غادي نعطي الكلمة للسي حسن الدخاني الكاتب الجهوي اللي عنده شي التزامات على الساحة ديال الشرطة باش يعطي واحد الكلمة مقتضبة. شكرا. ومنظمتنا العتيدة الاتحاد المغربي للشغل بجهة السا، أولا وقبل كل شيء كنرحبوا بالوفد المبعوث من طرف الأمانة الوطنية، وعلى راسه الأخ المناضل الأخ ديالنا الأخ حيتوم والإخوان المرافقين له، وكان نشكرهم على هذا التعب اللي تحملوا باش يجيو ينورونا، وكنا نتمناو أنه تكون الحضور. وشكرا الإخوان في الADS على تنظيمهم لهذه الندوة، وكذلك شكرا الإخوان في الاتحاد الجهوي ولاية أكادير على احتضان هذا النشاط، وشكرا كذلك للمجلس ديال الأعمال الاجتماعية على تسهيله لتنظيم هذا النشاط في هذا المقر الاجتماعي الهام. بطبيعة الحال الإخوان يعني بمبادرتهم هذه كيأكدوا واحد الحاجة مهمة جدا، للأسف أنها تفقدات في واحد الوقت، ولكن الإحياء ديالها هو ضروري. هو أن النشاط الإشعاعي والثقافي والفكري في وسط العمل النقابي كان دائما هو اللي كيعطي الروح الحقيقية للعمل النقابي، لأن كيف ما كتعرفوا العمل النقابي ماشي جاف يعني بوحدو مجموعة ديال المطالب وخصها تطرح إلى آخره، ولكن العمل النقابي هو كذلك تخطيط وتفكير ومستويات عليا في التعرف على القضايا الهامة، من القضايا الاجتماعية البسيطة اللي كنتناولوها يوميا يعني عبر الزيادة في الأجور، تحسين الأوضاع إلى آخره، إلى الإشكاليات الاقتصادية المعقدة اللي هي مهمة وكتدخل من صميم العمل ديالنا. وهذا اللي كيخلي الفرق بين واحد المستوى ديال عمل نقابي بسيط وما يمكنش ليه يتطور، وبين عمل نقابي مسؤول وخاضع للتطور وكيساير الوقت بهذا الطرح ديال هذه الاشكاليات. اذا شكرا للاخوان اللي خداو هذه المبادره، لانها من صميم العمل النقابي الجاد اللي كتروم العمل ديالو المنظمه ديالنا. فيما يخص اشكاليه التقاعد، هي الان كتعرف راهنيه يعني ملحه نظرا للازمه اللي وصلت لها الصناديق ديالنا. اولا حنا ما عندناش نظام ديال التقاعد، عندنا مجموعه ديال الانظمه موروثه، واللي غنجي من بعد نفسر لماذا هاد الانظمه وشنو هي السلبيات اللي فيها. قبل ذلك لابد ما نعرفوا الحمايه الاجتماعيه. الحمايه الاجتماعيه بروتيكسيون سوسيال اللي هي من المؤشرات الهامه على المستوى العالمي حتى في الكلاسيفيكاسيون ديال الدول. لماذا؟ لأن الحماية الاجتماعية، المفهوم ديال الحماية الاجتماعية هو حاجة بتثبيت دخل محدد في فترات الأزمات. بطبيعة الحال هذه الأنظمة أو هذه الحماية هي تتطور مع تطور الأنظمة الاقتصادية والاجتماعية، وعلى حسب كل بلد. ما كاينش واحد الأنماط عامة، لكن لا كونفونسيون انترناسيونال ديال البيئتي كتتكلم على مبادئ عامة. يجب أولا تمتيع كل أجير أو كل
في المجتمع في لا بوبولاسيون اكتيف بحد ادنى من الحمايه الاجتماعيه. للاسف الشديد ان في الدول بحال المغرب يعني التعميم ديالها يعني ما حصلش. قبل ما نرجعوا للحاله ديال المغرب لابد ما نتكلموا على ان هذه الحمايه الاجتماعيه الوظيفه ديالها ماشي فقط الفرد اللي كيتسحب هي غتحمي هذاك السيد ولا هذيك السيده في هذه الحالات. هي عندها ادوار كبرى لان عندها علاقه بتحسين الدخل القومي ككل ديال البلد، لان ملي غتحسن وضعيه الافراد كتحسن المجتمع. عندها تحسين الدوره الاقتصاديه لان كتخلي ناس لي كونسوماتور في المجتمع فالابل، دونك راه كتاثر في الدوره الاقتصاديه وكتحسن الانتاجيه داخل المجتمع، ما كتخليش ناس عجزه فقراء معدومي الدخل، بل يعني عندهم دخل. اذا الحمايه الاجتماعيه عندها بالاضافه للدور الاجتماعي دور اقتصادي مهم، بل اكثر من ذلك عندها دور كذلك مالي، كتحقق واحد لي بار. لان شنو هي الحمايه الاجتماعيه؟ الحمايه الاجتماعيه حنا اللي كنكوتيزيو فيها يعني العمال والمشغلين بار ايكال ولا ان تير دو تير الى اخره. اذا بهذه العمليه ديال لي بار جمع لي كوتيزاسيون هي كتوفر واحد القدر كبير ديال الاموال اللي هاد الاموال يعاد استثمارها، ماشي يعني ما هو اجتماعي في لي بريستاسيون اللي كيجيو من بعد، ولكن اون اتوندون هي تستثمر. لان من المشاكل الكبرى اللي كتعاني منها جميع البلدان هي الاستثمار. اذا الحمايه الاجتماعيه بلي بار انا كنعطي شويه وانت والاخر الى اخره، حنا كنجمعوا. وكتعرفوا بان مثلا المثال ديال المغرب لا سي دي جي اللي هي العملاق الكبير ديال تسيير الاموال في المغرب والذراع المالي ديال الدوله، منين جاتو الفلوس اصلا؟ فاش تاسس سي ان اس اس عندنا في 58 بفلوس سي ان اس اس، دونك الفلوس الخدامه اللي وصل الان هذا الذراع المالي. لانه هذيك الساعه فاش تاسس سي ان اس اس تاسست لا سي دي جي اون كاس دو ديبو اي دو جيستيون. لاش؟ باش تسير الاموال ديال العمال اللي غادي يدخروها تما والاموال ديال جميع التعاضدات، ودار ان ديكري كيفرض ان الاموال تبقى محطوطه تما. اذا الوظائف ديال الحمايه الاجتماعيه هي ماشي محصوره في حمايه الافراد كما قلت، بل عندها ادوار اجتماعيه واقتصاديه وماليه وبطبيعه الحال سياسيه. لان لما كتحقق واحد القدر ديال الحمايه الاجتماعيه ديال الافراد والجماعات فانت تضمن واحد الحد معين ديال الاستقرار السياسي كذلك داخل المجتمع. اذا هذا باش نفهموا الدور ديال الحمايه الاجتماعيه بصفه عامه وضمنها التقاعد، لان الحمايه الاجتماعيه هو مفهوم شامل التالي بالنسبه للموظفين كلهم في الصندوق المغربي للتقاعد، لا سيمير، الصندوق المغربي للتقاعد اللي كان في وقت من الاوقات يجمع المدنيين والعسكريين، والان اصبح النظام المدني للمعاشات اللي هو لا سيمير. وكاين المؤسسات العموميه اللي مسيره او نضموا لها التقاعد في الار سي ار، اللي هي واحد النظام ديال الحمايه الاجتماعيه ما تاسس حتى 1977، لان كانت عندنا واحد الوقت الوظيفه العموميه يعني كتشمل حتى بعض المؤسسات العموميه ماشي كلها، وعدد من المؤسسات العموميه كانت عندها دي كاس انتر، كانت 7 ديال صناديق خاصه اللي هي باقا الان عاد كتدمج تدريجيا في هذا الارسال. هاد 7 الصناديق ديال لي شيمينو ديال لوين ولي ريجي ديال ريجي طابا ديال لوين ديال لو سي بي، اعتقد هاد 7 اللي كانوا هادو دي ريجيم بارتيكولي دي كاس دي بيتيت كاس بروفيسيونيل، وغنجيو نفسروا بان الخطوره ديال هاد لي كاس هذا فيما يخص الوظيفه العموميه والشبه العموميه للمؤسسات العموميه. فيما يخص القطاع الخاص كان دائما سي ان اس اس، يعني لا كاس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال، الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي اللي كيأمن التعويض عن المرض وكذلك التقاعد، ولكن عنده سقف، السقف ديالو محدود ما
يقدرش يزيد. فلهذا تنشأ واحد الصندوق المهني للتقاعد، لا سي ام اف، لا كيس انتر بروفيسيونيل دو روتريت. هذا خاص كيكمل السي ان اس اس، ولكن ماشي اجباري. ماشي كل الناس اللي خدامين في القطاع الدور او لي بارون الى اخره، ولكن كيبقى دائما اختياري. اذا هاد لي كاس شنو هو المستوى ديالها؟ يعني العام حتى الان كلها مجموعه هاد الصناديق يعني لا تغطي لا بوبيلاسيون اكتيف ديالنا كامل. عطيتكم غير الرقم، يعني تصدموا كما كيتصدم العالم كله. بالنسبه لنا هنا في المغرب في المؤشرات الاجتماعيه عرفنا لا بوبيلاسيون اكتيف ديالنا اللي هي كتفوت نسبيا واحد 10 المليون، يعني الله قل من 5 المليون اللي عندهم هذه التغطيه الاجتماعيه. يعني بمعنى ان 5 المليون و800 حوالي 6 المليون ما مغطينش اجتماعيا. وفي وسط هادوك اللي عندهم التغطيه الاجتماعيه الى حيدتي الموظفين والمؤسسات العموميه اللي عندهم حمايه مضبوطه في القطاع الخاص، يعني نصف ديال هذاك العدد اللي مديكلاري ما كيديكلاريوش كامل. بمعنى ان عدد كبير، هذا الاحصائيات المثبته عند الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ووقفنا عليها في اللجنه الوطنيه لاصلاح انظمه التقاعد، بانه اكثر من نصف كيديكلاريو النصف ديال ايام العمل. بمعنى ان ملي كيخدم العامل يعني 26 يوم كيديكلاريو 13 يوم 15 يوم 10 ايام الى اخره. والثلث من اللي ديكلاري كلهم ديال السي ان اس اس كيخرجوا بدون ما يحصلوا على التقاعد واخا هما خدامين. لماذا؟ لان كاين ان مينيموم اكزيجي اللي هو 3224 جور طرافاي، يعني حوالي 10 سنين كيخدم الانسان وقدام هو يعني 30 عام او 35 عام او 40 عام، وملي كيخرج ما عندوش ديك 3200 لانه لي ديكلاراسيون ما كانوش كيداروا كوريكتور، وهادو كيخرجوا بدون معاش. وماشي بوبيلاسيون قليله، ثلث منخرطه ديال الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. وما جبنا في هذا اللقاء الاخير مع رئيس الحكومه يعني شد راسو، لان هادو الى زدنا على العدد اللي قلنا ديال 6 المليون غتزيد عليهم من لي ديكلاري اللي كاينين الان في السي اس اس اللي هما ماشي بزاف، ما كاملينش 3 المليون، جوسكا بريزون 2 مليون 800 فقط اللي ديكلاري عندنا في المغرب كامل. الثلث ديالهم يعني حوالي 1 المليون تقريبا اللي كيخرجوا بدون معاش واخا هما خدامين. اذا عندنا 7 ديال المليون. ما معنى هذا الرقم؟ ولا في التقديم قلت اشنو هي الوظائف ديال الحمايه الاجتماعيه؟ هي ضمان واحد الدخل باش يضمن الانسان واحد العيش كريم. اذا احنا عارفين بان 7 المليون ديال مشروع فقراء في المستقبل، بمعنى انه اللي هما واحد لا بوبيلاسيون اللي عندها الان 30 عام 35 عام 25 عام 45 عام 50 عام الى اخره، في 60 عام ما غاديش يكون عندها معاش. ما معنى هذا؟ غيسالي الجهد ديالو الطاقه ديالو اللي هو كيخدم بها الان، وهذيك الساعه يكون في الفيسمو يعني في الكبر ديالو ما قادرش يخدم، وفي نفس الوقت ما عندوش دخل. اذا المشاريع اللي كدار الان كلها ديال الدوله الصناديق الاجتماعيه وكذا لمحاربه الفقر، شنو الدور ديالها؟ لا شيء، لان انت ما محاربش الجوهر ديال المشكل اللي هو تأمين وإجبارية التغطية الاجتماعية لضمان دخل كيضمن الإنسان واحد العيش كريم في المستقبل. وحنا عارفين ودابا بالإحصائيات وكل شيء هذه هي الخطورة ديال هذه الأرقام، لأن ملي كتعرفها كيمكن دير استراتيجية ديال التنمية كيما بغيتي، تنمي البلاد كيما بغيتي، ولكن ما غتقضي والو، لأنه هذا الرقم وحده ملي كيتناقش دابا في هذه اللجنه التقنيه ولا في اللجنه الوطنيه بحضور رئيس الحكومه والممثلين ديال النقابه الى اخره، صافي غير فولتي لي جون. يعني نورمالمون خص كل شيء ورش كبير يتفتح في المغرب هو ضمان الحمايه الاجتماعيه، لانه ما يمكنش نبقاو مغمضين عينينا وغادي كننتجوا مشاريع فقراء يعني في المستقبل. هذا